السلام عليكم ورحمة الله. اليوم غادي نقدمو ان شاء الله غريبة ديال الكوك بالسميد بالنسمة ديال الحامض. نبداو بالمقادير. عندنا 3 البيضات، عندنا كاس ديال الزيت ديال العنبة، كاس ونص ديال السكر سنيده، لاغوم ديال الحامض، شويه الحامض محكوك، وخميره الحلويات بيكين باودر نص معلقه. هنا عندنا 250 غرام ديال الكوك نوعيه جيده، وعندنا 250 غرام ديال سميده رقيقه سبيسيال يعني ديال الحلوى. من بعد هنا كاين سكر كلاصي سبيسيال، ما تاخدوش داك العادي، سبيسيال باش يجي باين في الحلوى ديالنا. نبداو على بركه الله. غادي ناخدو 3 البيضات ديالنا، غنزيدو عليهم سكر ونص ديال السنيده، كيف قلنا غنخلطو البيض مع السكر جيدا. بغيتو تخلطو بايديكم، بغيتو تخلطو بلا فوي اللي بغيتو. ابخي هنايا غادي نزيدو القشره ديال الحامض، لاغوم ديال الحامض اللي كيعطي واحد اللون زوين ومذاق رائع بيان سور. فوالا كنخلطو المكونات جيدا. ابخي كنزيدو كاس ديال الزيت. فوالا كنخلطو، كنحاولو هنا ما نسربوش لان الزيت يقدر يطلع. هنا ممكن ديروا الكونفيتور اللي جاري، وممكن نديرو في حالي انا درت العسل الحر اللي درت معاه معلقه صغيره ديال الماء وخلطته مزيان، كيعطي واحد المذاق زوين الغريبه ديالنا. كنخلطو منين كنحسو بالخليط ديالنا مدامج. فوالا انا هنا غنستغنى على الفوي. غادي نجيبو الكوك ديالنا، غنخويوه في مره وحده. وغناخدو هاد لاغوم بيكين باودر الخميره ديالنا، غنخلطو الكل. دابا انا غنستعمل بيدي. من الافضل انكم في هذه المرحله تخلطوا بايديكم باش تعرفوا القوام ديالكم. خصهاش تجي خفيفه وما خصهاش تجي عاقده بزاف. فوالا هنا من لبست البيض ديالي السكر والزيت بالكوك، هنا غنبدا نضيف. ما تضيفوش كلشي في خطره، بشويه بشويه. انا درت الدفعه الاولى باش كندخلو السميده ديالنا. كندير السميد. نتوما اللي هنا كتحاولوا تحكموا في القوام ديالكم، كيف قلت لكم ما خصهاش تكون ناشفه وما خصهاش تكون ما خصهاش تكون عاقده وما خصهاش تكون جاريه. هنا كنقدر نتحكم كيف شفتوا، يعني ما خصهاش تبقى تلصق. فوالا هنا نكتفي بهاد السميده ديالي، نكتفي بهذا القدر، وغنعطيكم ان شاء الله العبار اكزاكت ديال السميده اللي احتاجيت. من بعد كنخطيوها بلاستيك غذائي، كنخليوها لواحد المده ديال 10 دقائق بما تخلينا الفران، وعا باش كندوزو نكوروها ونديروها في السكر كلاصي. تلاقاو من بعد. هنا بعد ما دازت ليا 10 ديال الدقائق غادي ندوز باش نكور الغريبه ديالي.
الوغ بالنسبه للكويرات كل وحده انا كندير على حسب يديا. فوالا وكنهز كنكور وكنلوح سكر كلاسي سبيسيال. فوالا كنكمل على هاد الطريقه. هنا كيف ما كتشوفوا بعد درت واحد الكميه، كنحاول انني نلبسها السكر ديالنا سبيسيال، ومن بعد كنحطوها في الطاوه ديالنا اللي كتكون مفرشه بابي كويسون، وكنحاولوا نحطوا الغريبه ديالنا هنايا. انا ملي كنحطها تنحاول الا شفتو مزيان نديرها تنوريك الوسط ديالها. هي كتجي مشقه بيان سور بلا هذيك التوريكه. فوالا وكنحطها هكا. كنكملوا بنفس الطريقه نعاود واحده اخرى وكنوريك تصبعي الوسط هكا. في هذا الاثناء كيكون الفران اللي شاعله من الفوق لتحت. انا كنستعمل فران ديال الضو، كنكون شاعلاه من الفوق لتحت. ملي كندخل الحلوى ديالي على درجه 180 درجه، ملي كندخل الحلوى ديالي كنقص من الفران وكنخليه يطيب، كنهبطو غير لتحت، كنحس بها تحمرات ليا من تحت، قبضت في راسها وتشقات ليا شويه، تنطلعها الفوق ونتلاقاو ان شاء الله من بعد باش نشوفوا التتمه والحلوه ديالنا كيفاش غتخرج. الوغ كيف كتشوفوا هذا هو الشكل النهائي ديال الغريبه ديالنا ديال اليوم. كتجي مشقه وزوينه وسورتو كتجي لذيذه بزاف. كنتمنى الفيديو ديال اليوم ينال اعجابكم، وما تبخلوش عليا بلايك لان هذا هو اول فيديو ان شاء الله في القناه ديالي. ما تبخلوش عليا بلايك وبلي بارطاج باش تعم الفائده. كنشكركم بزاف على التتبع ديالكم، وكنتمنى تجربوا هذه الوصفه، هي وصفه اللي معروفه تقليديه مغربيه، وكنتمنى انها تعجبكم. شكرا بزاف، والوصفه ثانيه ان شاء الله.